السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم خوتي خواتاتي جبت لكم واحد الوصفه فعاله وزوينه بزاف. الكحه اي السعال ما تمشي ما تجي مع الكحه، راه دقه بطله، غير جربوها راه كتستحق التجربه. وراه بواحد المكون بسيط ومتواجد في كل بيت، ماشي شي حاجه كثيره. هنا غادي نحتاج في هذه الوصفه التمر، اي نوع من التمر كيف ما كان النوع ديالو عندكم في الدار. كنحتاج واحد الكميه قليله. هنا عندي تقريبا واحد زلافه صغيره ديال التمر بكل شيء ليه، بالعظم ديالو بالنواه ديالو بكل شيء. وعندي هنايا واحد 500 مليلتر ديال الماء، اي نص لتر د الماء صافي. هادو هو المكونات اللي غادي نحتاج في هذه الوصفه. وكيف ما قلت لكم راه جيت فعاله ومجربه وراه زوينه بزاف. والطريقه كيفاش غادي نستعملوا هذه الوصفه، عندي هنايا واحد الكاسرونه. عندي كاسرونه غادي نوضع فيها التمر كله بالنواه ديالو بكل شيء. غنحلو غير بحال هكا، نفتح التمر ديالي بحال هكا. التمر غادي نستعملو بكل شيء ليه. خديت هنا الكميه ديال التمر تقريبا، هنا واحد 10 د الحبات ديال التمر، واحد زلافه صغيره تمر اي نوع كيف ما سبق لي قلت لكم. وغادي نزيد عليه كيف ما كتشوفوا هنايا. خديت كميه ديال التمر تقريبا واحد زلافه صغيره ديال التمر، وزدت عليها نص لتر ديال الماء، اي 500 مليلتر ديال الماء. غادي نديها فوق البوطه ونخليها طيب مزيان، طيب حتى طيب مزيان هاد التمر. مع تقريبا غنخليها طيب واحد 20 دقيقه. كيف ما كتشوفوا هو التمر ها هو طيب. غادي نزيد نخليه يطيب تقريبا واحد 20 دقيقه، تيطيب مزيان ويطلق كاع دوك الفوائد ديالو في الماء. بعد ما تغلى ليا وطاب مزيان التمر هو والنواه ديالو تقريبا واحد 20 دقيقه كيف ما كتشوفوا. خديت هنا واحد القرعه، اي قاروره ديال الزاج نقيه ومعقمه، وخديت واحد الصفايه. دابا غادي نصفي فيها هاد التمر، الماء ديال التمر. غادي نخليه تيبرد شويه يولي دافي، ومن بعد غادي نبداو نتناولوه في الصباح وفي الليل قبل ما ننعسو. ان شاء الله راه تيقضي على الكحه اي السعال، وبالشفاء للجميع. كاس صغير في الليل وكاس صغير في الصباح. ان شاء الله راه هاد الوصفه هذه راه مجربه وراه زوينه بزاف، كتقضي على الكحه اي السعال. وكنتمنى هاد الوصفه هذه وهذا الفيديو هذا يعجبكم. وإلا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاحباب ديالكم، مع الاصدقاء ديالكم، مع الناس اللي كتعرفوا. وكنشكركم بزاف على المتابعه، ونخليكم حتى شي فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.